مساء الخير، مساء الطمأنينة والسكينة، مساء الأنوار. Bonsoir à tous. Azul fellawen، تحياتي لكم. كنهدي لكم هاد الباقة الجميلة، ما شاء الله تبارك الرحمن. نتمنى راكم بخير وعلى خير ولقاكم الفيديو في أحسن الأحوال. كاينه الشتا كيف ما كتلاحظوا. غادي يكون فيديو خفيف ظريف قصير غير باش نشارك معكم داك المشروب ديال حب الرشاد اللي شفتو معايا في المباشر، احتفظت بعض اللقطات. وهنايا اليوم شريت لكم هاد الباقه هادي، كيف ما كتلاحظوا فيها اللوين احمر وابيض، ما شاء الله تبارك الرحمن. على بركة الله، خاصنا الحليب وخاصنا هنايا الكركم طازة او الكركم بودره وحبه الهيل، يعني قعقله، وشوية ديال حب الرشاد كيف ما كتلاحظوا. هادشي راه شفتو معايا في المباشر، كنت كنوجد باش ندير معكم المباشر وشعلت النار. ها هي، ما شاء الله، الله ينجينا وينجيكم. وصافي، غادي نديرو هادشي في الكاسرول، داك الحليب وداك حبه الهيل وداك الكركم، وكنديرو العسل. ملي كيفيض لينا هادشي كامل، كيطبخ وكيطلق داك النسمه ديالو. كاين اللي كيضيف الزعفران، كاين اللي كيضيف، المهم الاهم شيء هو يكون داك حب الرشاد. وهذا هو المشروب ديالنا، كيجي تشربوه سخون هكا، ما شاء الله، كيعطي واحد اللون واحد المذاق ديال الكركم وديال ديك حبه الهيل، وصحي وكيسخن الجسم. وكنعرفوا حب الرشاد راه فيه منافع كثيرة كثيرة كثيره. وبصحتكم وراحتكم اخوتي، نتمنوا تجربوه وكل واحد خيره في دارو، دائما غير حب المشاركه. وشكرا لكم جزيل الشكر على تشجيعاتكم وتعليقاتكم الزوينة والحضور ديالكم الطيب، وتلاقي الخير وبالتوفيق للجميع.